الجزء اللي هو الانترودكشن تو نتورك ديفايس. بيقول لك هنا في الكرنت نتورك بتاعتنا بدات تديفلوب رابيدلي بسرعه، يعني النتورك بقت موجوده في كل مكان. وطبعا الناس لازم تتعلم التكنولوجي بتاعت النتورك، علشان هي اساس الصناعه اللي جايه، لان احنا كلنا هنكون فولي كونكتد اند انتليجنت وورلد في الفترات اللي جايه. فهنا طبعا في السلايدز دي هيكلمك عن النتورك ديفايسز، وازاي حته الفيزيكال كونكشنز والبروتوكولز، وازاي الراوتر والسويتش بيهندل الكلام ده كله، علشان يقدر اللي هو يوصل من سورس لديستنيشن. يعني الديفايس نفسه ايه اللي بيحصل جوه الديفايس علشان الترافيك بتاعي وهو داخل عليا في الاب لينك يخرج في الداون في الداون لينك. يعني انا عندي اب لينك، تمام، ترافيك داخل انجرس، تمام، هيطلع اجرس منين؟ من انترفيس تاني. ايه اللي بيحصل جوه الديفايس نفسه او النتورك ديفايس علشان الترافيك ده يبتدي يتهندل ويبتدي يروح من سورس لديستنيشن. تعالوا كده مع بعض نشوف الكلام ده هيتم ازاي، وازاي الباكيتس بيتعمل لها بروسيس على النتورك ديفايس. طبعا بيقول لك هنا بعد ما نخلص الجزء ده، هتقدر انت تفهم اللوجيكال ستراكشر بتاع النتورك ديفايس، وهتقدر تفهم الفانكشنال موديول بتاعه النتورك ديفايسز، وهتقدر ان انت تفورورد او تشوف ازاي النتورك ديفايس بيفورورد الباكيتس بتاعته في النتورك. هنتكلم اول حاجه عن اوفر فيو عن النتورك ديفايس فريم ورك. بقول لك هنا شكل النتورك عندنا، ده الشكل الطبيعي بتاع النتورك بتاعتنا. زي ما احنا اتكلمنا، كان في الاكسس، وبعد كده الاجريجيشن، وبعد كده الكور لاير بتاعتنا، وفي الاجريس زون اللي بيبقى موجود فيها الفاير وولز بتاعتنا. ده شكل النتورك بتاعتنا. بيقول لك بقى ازاي الباكتس بتمشي من انترفيس لانترفيس تاني. يعني لو في عندك جهاز كمبيوتر واصل هنا، عاوز يوصل لجهاز كمبيوتر واصل مثلا فين؟ هنا. ايه اللي بيحصل بالظبط من نتورك ديفايسز عشان تقدر توصل لك الترافيك ده؟ يبقى هنا بيقول لك النتورك انفراستراكشر بتتكون من سويتشات وراوترات وفاير وول. الديفايسز دي بتستقبل الداتا، وبتبتدي تبعت الداتا. ازاي بقى الديفايس نفسه بيبتدي يفورورد الداتا اللي هو بيستقبلها من انترفيس لانترفيس تاني؟ هو ده السؤال اللي احنا هنجاوب عليه في البرزنتيشن دي. وبيقول لك هنا ايه المكونات الرئيسيه للنتورك ديفايس، وازاي المكونات دي بتشتغل مع بعضها عشان تحقق حته الداتا فوروردنج على مستوى النتورك بتاعتنا. يبقى احنا الغرض من السلايدز دي هنعرف ان شاء الله مع بعض ازاي الديفايسز دي بتبتدي تهندل وتبعت الداتا منين، من انترفيس لانترفيس تاني عشان توصل لمين؟ للديستنيشن. بيوري لك شكل ديفايس. الديفايس هنا المره دي مختلف عن الديفايس اللي انت شفته قبل كده. الديفايسز اللي احنا اشتغلنا عليها قبل كده بنسميها الفيكسد نتورك ديفايس. يعني ايه فيكسد نتورك ديفايس؟ يعني هو عباره عن ديفايس الاجزاء اللي فيه او الكومبوننتس اللي فيه كلها معتمده على بعضها، هي كتله واحده. يعني ايه كتله واحده؟ حاجه واحده بالنسبه لنا. في عندنا بروسيسور، في عندنا باور، عندنا كل الوحدات او اليونتس كلها موجوده في في ديفايس واحد. هنا الديفايس بتاعنا عباره عن مجموعه من الديفايسز، يعني كلها عباره عن كومبوننتس اندبندنت. يعني بالنسبه لنا مش يعني ما فيش ما بينها وما بين بعض كأنها اجهزه منفصله. يعني انا عندي اثنين سي بي يو، عندي اثنين ال بي يو او اكتر، عندي اس اف يو. هنفهم الكلام ده كله مع بعض. هنا السويتش بيتحول من السويتش التقليدي اللي هو الفيكسد سويتش الى موديولار سويتش. يعني ايه موديولار سويتش؟ يعني السويتش ده فيه اكتر من من جواه اكتر من وحده. يعني تقدر تشيل سلوت وتركب سلوت. يعني مش الحاجه كلها ثابته زي السويتشات القديمه 24 بورت، لا، ده انت ممكن تضيف سلوت 24، سلوت 48، وهكذا حسب حسب نوعيه السويتش. ده بنسميه الشاسيه، اللي هو اللي انت شايفه اللي بره ده كده، ده المنطقه دي كلها، ده ده الشاسيه بتاع مين؟ السويتش. طبعا هتلاقي عندك اكتر من
من كومبوننت موجود عندك فيه حاجه اسمها الام بي يو. الام بي يو عباره عن المين بروسيسنج يونت، دي اللي هي وحده الايه، الوحده الرئيسيه بتاعت الايه البروسيسنج بالنسبه للايه للسويتش اللي موجود. تمام. طبعا هتلاقي عندك اتنين، ليه؟ لان هو الديفايس ده هنا بيحقق مبدا الايه الهاي افيلابيلتي، اللي انت دايما لو حصل عندك مشكله في وحده او في يونت معينه، بيبتدي اليونت الثانيه تاخد ايه، تاخد مكانها. ده فكره الايه الموديولار ديفايس، اللي احنا بالنسبه لنا عندنا من كل حاجه موجود منها اكتر من ايه من بديل. يعني ما عنديش حاجه واحده بس، ما عنديش ام بي يو واحده ولا ال بي يو واحده ولا الكلام ده كله. لا، ده انا عندي ايه، انا عندي اكتر من حاجه. ليه؟ لو حصل مشكله عندي في الام بي يو، هيبتدي اللي هو ايه، في ام بي يو ثانيه هتمسك مكان الايه، مكان الايه اللي وقعت او اللي حصل فيها فيلير. فبيقول لك هنا على سبيل المثال ده سويتش موجود في مجموعه من الايه، من الموديولز اللي موجوده عندي، زي موديول الام بي يو. الام بي يو ده عباره عن المين بروسيسنج يونت، ده مسؤول عن الكنترول بلين، ومسؤول عن الايه المانجمنت ايه بلين بتاعنا. يعني ايه كنترول، يعني ايه بلين، هنعرف مع بعض. يعني ده اللي مسؤول عن حته الايه البروتوكولات، التظبيط بقى بتاع الايه شغل الايه الراوتنج وشغل الايه السويتشنج، ده اللي بيشغل الايه البروتوكولات، وهو اللي مسؤول اللي يعمل لها ايه مانجمنت. ده مين؟ ده اللي هو الايه الام بي يو. طيب السويتش فابريك يونت، قال لك السويتش فابريك يونت دي هي عباره عن وحده الايه التوصيل ما بين ال بي يوز والايه والام بي يو. يعني ما بين الوحدات وبعضها. يعني مثلا ال بي يو عاوز اتكلم ال بي يو ثانيه. يعني ايه ال بي يو اصلا؟ قال لك ال بي يو ده عباره عن الجزء الخاص بالداتا فوروردنج. يعني هي الانترفيسز. يعني انت شايف هنا ده السلوت ده عباره عن مجموعه من الايه من الانترفيسز، وده برضو ايه مجموعه من الانترفيسز. فكل الانترفيسز دي مع بعض، البلوك ده كله بنسميه ال بي يو، اللي هو لاين بروسيسنج يونت. تمام. يعني لو انت عندك ال بي يو حاطط فيها اكتر من سلوت للايه كروت شبكه، يبقى انت كده كروت الشبكه على بعضها دي كلها تعتبر ايه ال بي يو. طب عندك مجموعه كروت ايه شبكه ثانيه مع بعضها، دي ال بي يو برضه، اللي هي لاين ايه بروسيسنج يونت. اللاين بروسيسنج يونت دي هي مسؤوله عن حته الداتا فورورد. يعني انت هنا دلوقتي هتبعت من انترفيس لانترفيس تاني، فانت هنا علشان الكلام ده يحصل، مين اللي بيتحكم في الكلام ده كله؟ هو مين؟ هو الايه ال بي يو. تمام. طب مين بقى اللي بيساعد ال بي يو علشان يعمل الكلام ده كله ويبتدي اللي هو يبعت من انترفيس لانترفيس تاني؟ قال لك حلقة الوصل هو مين؟ قال لك هو السويتش فابريك يونت. السويتش فابريك يونت دي هي المسؤولة عن تربيط الكلام ده كله ببعض. يعني لو ال بي يو رقم واحد عاوز اتكلم ال بي يو رقم اتنين، يعني انت هتبعت داتا من ال بي يو اللي هي رقم واحد، عاوز توصل داتا لحد في ال بي يو رقم اتنين على مستوى الايه الديفايس بتاعك. مين اللي هيربط الكلام ده وهيربط مع الام بي يو علشان يوصلك لمين؟ لل بي يو بتاعتك؟ هو الايه الاس اف يو، اللي هو بالنسبه لنا هنا السويتش فابريك ايه يونت. ده مسؤول عن حته الايه الداتا بلين، اللي هو ايه ربط السيستم الداخلي، اللي هو الانتاير سيستم. اهم حته الايه الانتاير سيستم، الداتا اللي هتتبعت في التشانل على مستوى الديفايس، مين اللي مسؤول اللي هو يتحكم فيها ويبتدي يظبطها؟ هو الايه الاس بي، اللي هو الايه الاس اف يو، اللي هو عباره عن سويتش فابريك ايه. ده طبعا بيدي لك هاي سبيد نون بلوكينج داتا ايه تشانلز علشان تعمل داتا ايه سويتشنج ما بين السيرفيس موديولز. يعني ايه سيرفيس موديولز؟ ال بي يو هي عباره عن سيرفيس موديول. يعني ايه سيرفيس موديول؟ يعني موديول بينقل الداتا بتاعتي. يعني ايه؟ يعني انت بتبعت داتا على انترفيس عشان تروح لانترفيس تاني، فكل الداتا اللي بتتبعت دي بنسميها سيرفيس باكيت. يعني ايه سيرفيس باكيت؟ يعني باكيت بتتبعت خاصه بالايه باليوزرز اللي على الايه النتورك بتاعتك. لان انت هتعرف اللي فيه فرق ما بين الباكيتس اللي موجوده، اللي فيه سيرفيس باكيت وفي عندك بروتوكول باكيت، اللي هو الكنترول بقى، جزء الايه الكنترول. عندك نوعين من الباكيت، لا اما سيرفيس بالنسبه لك، لا اما بتكون عباره عن بروتوكول باكيت بتاعك. طبعا الكلام ده كله هنقوله بالتفصيل في الايه في السلايدز، بس احنا حبينا نربط بس الايه الدنيا ببعضها في الاول. افهم تاني الجزء ده علشان مهم. ال بي يو هو عباره عن لاين بروسيسنج يونت، موجود فيها مسؤول عن حته الايه الداتا فوروردنج. الداتا فوروردنج بقى على مستوى الانترفيسز. يعني انت عندك اكتر من انترفيس موجودين على بلوك، البلوك ده
هو عباره عن ال بي يو. اللي بيمانج البلوك ده كله مين؟ ال بي يو. طب في بلوك تاني، في مجموعه من الانترفيسز، مين اللي بيمانج البلوك ده برضه؟ قال لك ال بي يو تاني. طب الاثنين عاوزين يكلموا بعض، قال لك ايه؟ لازم يبقى في تشانل بتربط ما بينهم هما الاثنين. التشانل دي هي عباره عن مين؟ قال لك السويتش فابريك يونت. طب هل السويتش فابريك يونت هو اللي هيعمل الكلام ده كله لوحده؟ قال لك لا، ده هو اللي بيوصلك بالايه؟ بالام بي يو. يعني المفروض الامر هيجي لك من الام بي يو، وبعد كده انت هتروح للايه؟ للال بي يو. ازاي برضه؟ علشان الصوره تبقى واضحه. لو انا عندي ال بي يو ده هيكلم ال بي يو الثاني اللي هو رقم كام؟ 2، ايه اللي هيحصل؟ الاوامر بتاعتها الاول هتعدي على الام بي يو. يعني ال بي يو ده عاوز يروح للام بي يو الاول، ايه؟ يساله، يقول له انا هعمل ايه بالظبط، لان ده العقل الايه؟ المفكر. بعد كده هيبتدي يقول له اعمل كذا، فيروح وينفذ الايه؟ الكلام، ويوصل لل بي يو رقم 2 عشان يفورورد الايه؟ الداتا. يبقى هنا العقل كله بتاع الدنيا دي كلها هو الام بي يو، هو اللي بيفكر، هو بتاع المانجمنت، وهو بتاع الكنترول. طب مين اللي بيفورورد الداتا الفعلي؟ ال بي يوز هي اللي بتعمل الكلام ده. طب مين اللي بيساعدها بقى في حته الفوروردنج وبينقل التفكير بتاعها، او هي عايزه تعمل ايه للام بي يو؟ قال لك الايه؟ التشانلز اللي هي بتاعه الايه؟ الاس اف يو. هنا في الاخر هيبتدي يقول لك ان الاس اف يو والال بي يو هما الاثنين عندهم الاداره الخاصه بيهم، اللي الشبات اللي بتعمل الكلام ده. لان هنعرف بعد كده هيحصل مشاكل اثناء الفوروردنج، وهتحس ان في بطء في الفوروردنج، فانت هتبتدي تعتمد على الهاردوير. هتعتمد على مين؟ على الهاردوير عشان تعمل الايه؟ الفوروردنج. يعني بدل ما تروح تجيب الفوروردنج انتري بتاعتك من الام بي يو علشان تبتدي تفورورد لل بي يو اللي انت عاوزها، ده انت المفروض هيبقى عندك انت الايه؟ الشبايه الخاصه بيك اللي انت بتعمل من خلالها مانجمنت للايه؟ لل بي يو بتاعتك، من غير ما ترجع للايه؟ للام بي يو. لان حته رجوعك للام بي يو فيها استهلاك للايه؟ للديفايس. وفي هنا بالنسبه لك زي ما بنقول كده ايه؟ هيدك على الايه؟ السيستم اللي انت شغال عليه. يعني السيستم هيفورورد الداتا الفعليه ولا هيفورورد الترافيك اللي ما بين الموديولز وبعضها؟ فده بيحصل عندك ايه؟ مشكله في الايه؟ في النقطه دي. فهنشوف الحل ان شاء الله ايه مع بعض. لان هنا بيقول لك لازم طبعا الاس تي يو اللي هو اللي موجود عندك والال بي يو دول كلهم بيشتغلوا مع الوحده الرئيسيه اللي هي الايه؟ المين بروسيسنج يونت، اللي هي بيبقى عندها كنترول والايه؟ والمانجمنت بتاعه الايه؟ الديفايس. يبقى احنا هنا في السلايد دي عرفنا اللي موجود عندك نوعين من الديفايسز اللي موجودين. في عندك الفيكسد وفي عندك الايه؟ الموديول. طب ايه الفرق ما بين الفيكسد والموديولار ديفايس؟ قال لك الفيكسد كل حاجته مع بعضها، يعني لو الباور اتحرق فيه فما عنديش باور تاني ايه؟ يشيل. لو عندي المروحه عطلت ما عنديش مروحه تانيه تشيل الكلام. طب عندي انترفيس سلوت مثلا حصل فيه مشكله، يبقى كده خلاص الدنيا ايه؟ وقعت. عندي السي بي يو حصل فيها مشكله، برضو الدنيا وقعت. قال لك لا، الموديولار سويتش بقى عكس الكلام ده كله. انا عندي هنا الام بي يو عندي منها اثنين، ال بي يو عندي اثنين، تمام، وعندي وحدات اس اف يو بتمانج الايه؟ الدنيا دي كلها. وعندي الباور بدل الباور 2 و3، وعندي بدل الفانه 2 و3. تمام. فكل الحاجات دي بالنسبه لي انا عندي من كل حاجه فيه باك اب علشان اضمن الايه؟ الريدندنس. طبعا السويتشات الموديولار دي كويسه جدا في حته الايه؟ الباندويث، يعني سرعتها والهاندلنج بتاعها اعلى بكتير من ايه؟ من الفيكسد ايه؟ ديفايسز. ليه؟ لانها هنا بتعتمد على الايه؟ الموديولز. تمام. يعني انت كل حاجه موجوده في موديول لوحده. تمام. كلهم يعتبروا ايه؟ اندبندنت، وفي نفس الوقت بيشتغلوا مع بعض علشان يبتدوا اللي هم ايه؟ يبتدوا ينظموا حته الايه؟ السند والايه؟ والريسيف. ده الايه؟ ده الجزء اللي هو ايه؟ بتاع الموديولار ديفايس، اللي هو زي الاوفر ايه؟ فيو. ده اسئله بتيجي برضه في الايه؟ في الامتحان. ده جزء جديد ما كانش موجود قبل كده في الراوتنج والايه؟ والسويتشنج. بدا يضيف لك الايه؟ يعرفك اكتر عن البرودكتس اللي موجوده في ايه؟ في هواوي، واللي فيها مميزات اعلى، ويتكلم عن الموديولار ايه؟ ديفايس. بيكلمك عن الام بي يو بالتفصيل بقى. هيمسك كل واحده من دول ويبتدي يكلمك عليها بالايه؟ بالتفصيل. بيقول لك ان الام بي يو اللي موجوده عندك اللي هي المين بروسيسنج يونت بتدي لك كنترول بلين ومانجمنت بلين، وده سؤال رئيسي بيجي في الايه؟ في الامتحان. يبقى مين اللي بيتحكم في الكلام ده كله؟ قال لك الكنترول بلين والايه؟ والمانجمنت ايه؟ بلين. هو اللي بيتحكم في السيستم، هو اللي بيبتدي يتحكم في الايه؟ في السيستم. قال لك طب التحكم بيكون عباره عن ايه؟
قال لك لو في عندك بروتوكول شغال زي مثلا الاو اس بي اف، البي جي بي، الحاجات الاي اس اي اس، كلها بروتوكولات شغاله. مين اللي بيمانج الكلام ده؟ قال لك الايه؟ الام بي يو. لو في سيرفيس بروسيسنج هتعمل سيرفيس معينه، مثلا عندك فويس اوفر اي بي، عندك سيرفيس بترنها دي اتش سي بي سيرفيس، الكلام ده كله مين اللي بيتحكم فيه؟ قال لك الام بي يو. الروت كالكوليشن، لو انت هتحسب المسارات بتاعتك من الايه؟ من الديفايس، يبقى انت ايه؟ اللي بيعمل الروت كالكوليشن هو مين؟ الام بي يو. فوروردنج كنترول، اللي بيتحكم عن حته الفوروردنج، هو اللي بيديك كنترول على الداتا هتروح فين وهتيجي منين. وبيعمل سيرفيس ايه؟ سكادجولينج، اللي هو بالنسبه لك بيجدول السيرفيسز اللي موجوده، انهي سيرفيس اللي تشتغل الاول، علشان يحقق حته الكواليتي اوف سيرفيس. يعني ما ينفعش مثلا يجي لي سيرفيسز كتير مره واحده وابتدي اتعامل معاهم كلهم، فيحصل عندي مشكله في الايه؟ في الديفايس ده. هو بيتعامل هنا اللي هو يجدول الايه؟ السيرفيسز دي، ومين الاول ومين الايه؟ الاخير. الترافيك statistics، تمام، بيبص على حته الايه؟ اللي يجمع الاستاتستكس بتاعت الايه؟ البورتات اللي موجوده، يعني البورت ده طلع منه كام، دخل عليه كام، الكلام ايه؟ الكلام ده كله انا اتعاملت مع كام من الباكتس، الايه؟ الكلام ده كله هو بيبتدي اللي يتعامل معاه اللي هو مين؟ الام بي يو. وبيتعامل برضه مع الجزء اللي هو الخاص بالسيستم ايه؟ سكيورتي، اللي هو الامان بتاع مين؟ السيستم نفسه او الديفايس اللي ايه؟ اللي شغال. المانجمنت بلين قال لك مسؤول عن الحاله بتاعه الديفايس. يعني عندك مثلا في فانه ضربت، تمام، الفانه اللي ضربت دي معايا، انت محتاج ان انت تبتدي تطلع الايه؟ التقارير، تشوف بقى السيستم ايه اللي بيحصل فيه، بتستهلك قد ايه، نظام الايه؟ التهويه بتاعك، الكلام ده كله ايه؟ ايه الدنيا بتاعته. بيبتدي اللي هو يعمل مونيتورنج للايه؟ الانفايرمنت، علشان يطلع لوجات، وبعد اللوجات دي بيحصل الارم على بعض الايه؟ الحاجات اللي بيحصل فيها ايه؟ مشاكل. طبعا برضو مسؤول عن حته السوفت وير لودنج، وعن حته السيستم ايه؟ ابجريد. لو انت هتعمل مثلا هتبتدي ان انت تلود السوفت وير عشان ترن الايه؟ الديفايس، هو اللي مسؤول عن الكلام ده، اللي هو الايه؟ المانجمنت بلين. لو انت هتعمل ابجريد للسيستم بتاعك، هتطلع من فيرجن لفيرجن ثانيه، مين اللي مسؤول عن الكلام ده؟ قال لك هو مين؟ الام بي. اللي هو بقى السويتش فابريك ايه؟ يونت. السويتش فابريك يونت ده هو عباره عن حلقه وصل، تمام، حلقه وصل داخل الايه؟ السيستم نفسه، اللي هو الديفايس. حلقه وصل يعني ايه؟ يعتبر هو اللي بيربط ال بي يوز والايه؟ والام بي يوز مع بعض، وده اللي احنا اتكلمنا عليه. قلنا حلقه الربط ما بين ال بي يو مع الام بي يو هو مين؟ الاس اف يو. يعني لو في ال بي يو عاوز يكلم ال بي يو تاني، فهو بيروح الاول لمين؟ للاس اف يو، علشان يبتدي ايه؟ يكوميونيكيت. ولو هو اصلا مش هيعرف يروح لال بي يو ثانيه الا من خلال مين؟ التعامل مع الام بي يو. اما لو انت عندك شبايه في ال بي يو، هنعرف دلوقتي لو انت عندك معتمد على الهاردوير، اللي انت هيبقى معاك شيب، الشيب دي فيها كل المعلومات، فانت مش محتاج ان انت تطلع للام بي يو، وبالتالي ده سهل عليك عمليه الايه؟ الكوميونيكيشن انتاير الايه؟ السيستم ديفايس. يبقى مين اللي بيسهل الكلام ده؟ حلقه الوصل ما بين ال بي يوز والايه؟ والام بي يوز، دايما الايه؟ الاس اف يو. ال بي يو هو عباره عن اللاين بروسيسنج يونت، دي بتدي لك الاكسس انترفيسز. يعني انت هتركب انترفيس ايثرنت، انترفيس كهرباء ولا ايه ولا ضوء. لو انت شغال مثلا فايبر، فانت عندك في انواع من الانترفيسز، عندك لا اما حاجات تتبع الايه؟ شغل الفايبر، لا اما عندك انترفيسز الكتريكال، اللي هي عباره عن البورتات العاديه بتاعتنا، اللي هي الايثرنت والفاست والايه؟ والجيجا، دي كلها كهرباء، بتنقل ايه؟ كهرباء. فهنا اللي بينظم لك الدنيا دي كلها هو مين؟ قال لك اللاين بروسيسنج يونت. وهو اللي مسؤول عن حته توزيع الايه؟ الداتا، هو اللي بيفورورد بقى الايه؟ الداتا بتاعتك من خلال الايه؟ الداتا ايه؟ بلين اللي موجود عندك، تمام، اللي هو بالنسبه لك ده ايه؟ بمعنى صح، هو ده جزء الفوروردنج. ازاي الداتا بتروح من انترفيس لانترفيس تاني؟ ال بي يو هو اللي بينظم الكلام ده بالتعاون مع الام بي يو من خلال الاس اف يو. ده ملخص كل الكلام، علشان الداتا تروح من مكان لمكان على السيستم بتاعك، اللي هو السيستم هنا معناه الديفايس. ال بي يو بينظم الكلام ده من خلال التعاون مع الام بي يو، اللي هو المين بروسيسنج يونت، من خلال الربط ما بينه وما بين الايه؟ الام بي يو من خلال الاس اف يو. يبقى هم كلهم حلقه ايه؟ حلقه متكامله مع بعض، اللي هو الايه؟ الام بي يو مع ال بي يو مع الاس اف يو.
الفيكسد ديفايس بيقول لك هنا الفيكسد ديفايس ده هو عباره عن سنترلايزد. يعني ايه؟ يعني انت عندك هي حاجه واحده بس بيعدي من عليها كل حاجه. حصل فيها مشكله يبقى انت الدنيا وقعت بالنسبه لك، والله تمام يبقى الدنيا ايه شغاله. على عكس الايه الموديولر عندك ديستريبيوتد. يعني ايه ديستريبيوتد؟ يعني عندك جزء باور، عندك 2 باور، عندك 2 ال بي يو، عندك 2 ام بي يو، عندك اس اف يو كتير. حصل مشكله في واحده الثانيه شغال، وهكذا. ده طبعا بيخلي لك الدنيا بتاعتك تبقى ايه افضل. يعني النتورك لما تكون معتمد انت على حاجه واحده وحصل فيها مشكله، يبقى انت كده خلاص الدنيا ايه وقعت بالنسبه لك. فهنا بيقول لك الفيكسد ديفايسز، تمام. الهاردوير هنا هي هاردوير واحده بس والشاسيه واحد. يعني انت عندك كده كله ايه شاسيه واحد موجود فيه كل الايه الكومبوننتس اللي احنا قلناها قبل كده، اللي احنا اتكلمنا عليه. وبالتالي عندك مين كنترول موديول وعندك سويتشنج موديول. يعني في السويتشات القديمه او الفيكسد ديفايسز كنا بنقول اللي عندنا الكنترول بلين بتاعك، وعندك مين اللي هو الايه الجزء اللي هو الخاص بمين بالسويتش. تمام. السويتشنج لوحده معتمد ايه على حته الفوروردنج اللي هو بيفورورد الداتا، والكنترول موديول ده خاص بحته الكنترول، يعني اللي هو ايه الداتا بتاعت البروتوكولات والحاجات اللي بتتبعت ما بينها وبين ايه بعضها. فهو ده جزء الايه الكنترول. يبقى عندنا جزء كنترول وجزء ايه سويتش. تمام. كنترول وايه وسويتش. يبقى هنا الكنترول والسويتش كلهم موجودين في ايه في ديفايس واحد او شاسيه واحد. وكل ده طبعا اكسس ايه انترفيسز. يعني نفس الفكره بالظبط. الاكسس انترفيسز هناك كانت عباره عن ال بي يوز، هنا هي عباره عن زي ال بي يو واحد، هو بس اللي انت معتمد عليه، هو ده اللي فيه الايه الانترفيسز بتاعتك. تمام؟ على عكس الشاسيه كانت كل الحاجات دي كلها بتنتجريت مع بعضها. عندك ال بي يوز، عندك ام بي يوز، عندك ايه اس اف يوز، فكل الكلام ده ايه بينتجريت مع بعضه ويطلع لك الايه الديفايس بتاعك. بيكلمك هنا في السلايد دي عن اللوجيكال دايجرام اوف موديول ايه كونكشنز اللي احنا اتكلمنا عليه واحنا بنشرح مع بعض. قال لك دلوقتي اللي انت عندك ال بي يو عاوز اتكلم ال بي يو تاني. ففي الحاله دي ايه اللي بيحصل؟ قال لك بيكون في كوميونيكيشن من خلال الايه الاس اف يو اللي هو السويتش فابريك ايه يونت. زي ما انت شايف اللي بيكون عندك ام بي يو هي الماستر، واحده فيهم هي ايه هي الستاند باي. وكل الناس دي اللي بيوز بتكلم بعضها من خلال مين؟ قال لك من خلال اللي هي تروح للايه؟ للاس اف يو. الاس اف يو يوصل بالام بي يو، وبعد كده ينقل لك المعلومه تروح تتصل بالايه؟ بالال بي يو الثانيه. يعني انت عشان توصل ده ال بي يو واحد يكلم ال بي يو 2، فايه اللي بيحصل؟ من خلال الاس اف يو بيكلم الام بي يو، وبعد كده بيوصل الداتا لمين؟ لل بي يو الديستنيشن بتاعنا. فبيقول لك هنا الموديولز اوف موديولار ديفايس ار كاتيجورايزد. بتبتدي انت ايه تعمل لها كاتيجوريشن او ايه تبتدي تعمل لها زي كلاسيفيكيشن كده. تمام. كل كارت من دول بيكوميونيكيت مع كارت تاني داخلي. يعني انت عندك موديول خاص بالايه بالال بي يو الاولاني، البلوك الاولاني. البلوك الاولاني عشان يكلم البلوك الثاني ففي ترافيك داخلي بيبقى ما بين الايه الموديولز وبعضها. فبيقول لك الفيكسد انتجريتد اللي هو الايه الانتجريت اللي هو الانتجريشن بتاع الموديولز اللي موجوده بتقدر تكلم بعضها ايه داخليا. يعني انت عشان ده يكلم ده يقدر يتكلم معاه ايه داخلي من خلال الايه الاس اف يو. طب ال بي يو تقدر تكونكت مع بعضها من خلال مين؟ قال لك الايه؟ الاس اف يو. والكوميونيكيشن اللي هو الايه؟ الداتا بتوين ال بي يوز فوروردد ثرو الايه؟ الايه؟ الاس اف يو. يعني لو في داتا هبعتها من ال يو لال يو ثانيه هتروح على الايه؟ الاس اف يو، وبعد كده اللي هو هتبتدي تروح لمين؟ للديستنيشن ال بي يو اللي احنا قلنا. يبقى ده ملخص برضو الكلام اللي هو اللوجيكال ايه؟ دايجرام او اللوجيكال الايه؟ تاسكس اللي بتحصل علشان ال بي يو يكلم ال بي يو تاني. الاركتكشر بقى بتاع النتورك ديفايس نفسه اللي هو اللوجيكال، شكل الديفايس نفسه ازاي متقسم واحنا ايه واحنا بنبص عليه كده من ايه من بعيد. ركز كده معايا شكل الديفايس من بعيد. بيقول لك الديفايس بتاعك بيتقسم لمجموعه من الايه من البلينز. قال لك اول حاجه الداتا بتاعتك، بعد كده الكنترول، بعد كده المانجمنت. الداتا واحنا عرفناها
الداتا دي اللي هي عباره عن ايه؟ عن ال بي يوز هتكلم بعضها. ده الداتا. يعني ايه؟ انترفيس عاوز يكلم انترفيس، فهنا ال بي يو هو اللي هيبتدي يتعامل من خلال الايه؟ الاس اف يو. يعني الداتا هنا عشان تتنقل من ال بي يو ل بي يو ثانيه بتعدي على مين؟ على الايه؟ الاس اف يو اللي هو السويتش فابريك ايه؟ يونت. طب حته الكنترول، قال لك ايه اللي بيحصل في الكنترول؟ قال لك الكنترول ده اللي هو الراوتنج بروتوكولز والايه وشغل بقى الايه السيرفيس مانجمنت وحته الايه السكادجولينج والايه والتعامل مع الايه مع القصص دي كلها. مين اللي بيعملها؟ اللي هو الكنترول بتاعنا اللي هو الايه جزء الكنترول. طب ايه حته الكنترول والمانجمنت؟ ما احنا قلنا في كنترول وفي مانجمنت. المانجمنت اللي هو عباره عن مونيتورنج سيستم، يعني زي بتطلع اللوجات، بتشوف بتراقب الدنيا ايه اللي حصل فيها بالظبط. فكل ده يعتبر ايه؟ زي مونيتورنج ايه سيستم. وبعض الديفايسز بيكون موجود فيها مونيتورنج ايه بلين، اللي هو هنا بيكون في بلين خاص بالايه بالمونيتورنج. يعني لو حصل مشكله في اي هاردوير كومبوننت موجوده، هو بيبتدي يمانج الايه القصه دي ويبتدي يحل الايه القصه بتاعت الايه الخطا او الايرور اللي ممكن يحصل على الايه على الديفايس. يعني مثلا في باور سبلاي حصل فيها مشكله، فيبتدي هو ايه على طول يسويتش على الايه الباور سبلاي، وبيدي لك طبعا التقرير الكامل عن الايه عن اللي بيحصل على الايه على السيستم بتاعنا. يبقى نقول تاني، عندك في داتا وكنترول ومانجمنت. الداتا والكنترول ومانجمنت والمونيتورنج دول كلهم مع بعض يعتبروا ايه جزء رئيسي في الايه في الديفايس بتاعنا. يبقى احنا قلنا المونيتورنج ممكن يبقى موجود او ايه او لا، بس الرئيسي هو مين؟ قال لك الايه الداتا والايه والكنترول والمانجمنت. الكنترول والمانجمنت ده الايه الام بي يو هو اللي مسؤول عن الكلام ده كله، اللي هو المين بروسيسنج يونت، مسؤول عن حته البروتوكولات وعن حته الايه المانجمنت وقلناهم بالتفصيل. طب المونيتورنج ده عباره عن ايه؟ قال لك ده بيعمل زي سيستم ايه مونيتورنج لكل الحاجات الكومبوننتس اللي موجوده على السيستم، بيبتدي يعمل لها مونيتورنج علشان يبتدي لو في خطأ او في اي مشكله هيبتدي ايه يتعامل معها. هيكلمك بقى عن كل ايه جزء منفصل لوحده، وهيعيد نفس الكلام. خلي بالك الاعاده ايه افاده. يعني احنا دلوقتي بنعيد نفس الكلام عشان المعلومه تثبت. انا عندي مصطلحات جديده، عندي ال بي يو، عندي اس اف يو، عندي الايه الام بي يو. دي كلها مصطلحات جديده، فالمصطلحات الجديده دي انا محتاج اللي هي تثبت في ايه في دماغي. فكل مره بيبتدي يعيدها لك بايه بيوسع لك في المعلومه لحد ما توصل للايه للصوره كامله. بيقول لك كده كنترول بلين بتاعك ده عباره عن الديفايس اللي هو بيكون من خلاله بقدر احقق كنترول مع الام بي يو والايه والمانجمنت ايه يونت. هي عباره عن المانجمنت يونت لمين؟ لل بي يو. يعني الكنترول بلين ده بيعمل مانجمنت لمين؟ للايه لل بي يو. ده طبيعي. يعني عندك في مين كنترول يونت اللي هو بالنسبه لي الام بي يو زي ما انت شايف اهو في الدياجرام. الام بي يو ده ليه مين كنترول يونت. طب ال بي يو هتعرف بعد كده اللي هو عنده مانجمنت ايه يونت خاصه بيه. فهنا بيقول لك الكنترول بلين موجود في الحاجتين دول، لا اما في الام بي يو من خلال المين كنترول، لا اما من خلال ال بي يو من خلال المانجمنت يونت الخاصه بمين؟ بالال بي يو. طب ايه الحاجات اللي بيقدر يتعامل معاها اللي هو الايه الكنترول بلين؟ قال لك الايه الروت كالكوليشنز قلناها قبل كده، فورورد كنترول، سيرفيس ايه سكادجولينج، وعندك الايه سيستم سيكيورتي. كلها حاجات خاصه بالايه بالكنترول. دي كلها حاجات خاصه بالايه بكنترول بالنسبه للايه للجزء بتاع مين الكنترول بلين. فبيقول لك هنا طبعا بيدي لك نتورك ايه انفورميشن، يعني بيدي لك المعلومات الخاصه بالنتورك. يعني في معلومات خاصه براوتنج بروتوكول معين، اللي مسؤول عن الكلام ده هو مين؟ الكنترول. وهو اللي بيبتدي يحدد بين الفوروردنج انترست بتاعتك. يعني ازاي افهم برضو الحته دي عشان انا مش فاهم. يعني لو انا رايح من سورس الديستنيشن ببتدي ابص على الديستنيشن، الراوتر بيبتدي يبص على الديستنيشن، انت رايح فين يا ريس؟ يقول له انا رايح للايه للاي بي الفلاني. طيب مين بقى اللي بيبتدي يقول له هتخرج من الانترفيس الفلاني؟ خلي بالك هتخرج من الحته الفلانيه عشان تقدر تروح للديستنيشن ده. قال لك اللي بيحدد الفوروردنج انتري او المسار، لان انت عندك اكتر من مسار لنفس الايه الديستنيشن. مش انت في الراوتنج تيبل ممكن يكون عندك دي شبكه اكس، عشان تروح للشبكه اكس ممكن يكون عندك اكتر من طريق. طب مين بقى اللي بيحدد افضل طريق؟ الفوروردنج انتري اللي انت هتبعت عليه الداتا عشان توصل لمين؟ للديستنيشن. قال لك اللي هيحدد الكلام ده هو مين؟
قال لك الكنترول بلين هو اللي مسؤول عن الكلام ده. بالاخص هو مين؟ الام بي يو. هو اللي هيحدد لك الفوروردنج ايه انترز اللي هتبتدي تمشي عليها علشان توصل لل بي يو اللي عليها الايه الانترفيس اللي انت هتعدي من خلاله عشان توصل لمين؟ للديستنيشن. متخيلين معايا؟ يعني دلوقتي لو احنا جينا مثلا ندسكاس مع بعض تقول لي انت فهمت ايه؟ يعني انا برضو حابب ان انا اعرف تقول لي يعني انت فهمت ايه من الشويه اللي احنا قلناهم دول مع بعض؟ ربطت ايه مع بعض؟ وعرفت ازاي ايه اللي بيحصل علشان الداتا تتبعت من ايه؟ من سورس للديستنيشن. حد كده يلخص لنا الكلمتين اللي احنا قلناهم قبل ما نكمل، يعني نشوف برضو لو في معلومه ناقصه ولا حاجه نبتدي اللي احنا ايه نضيفها مع بعض. ماشي يا دكتور. اتفضل. هي اول حاجه ان الجهاز متكون من 3 اجزاء رئيسيين، اللي هو الداتا بلين والكنترول بلين اللي هو الام بي يو ال بي يو اللي بيكونكت ما بينهم الاس اف يو. تمام. وكل جزء فيهم فيه اللي هو الداتا بلين والكنترول بلين والمانجمنت بلين. تمام. تمام. والداتا بلين ده بيكون موجود مثلا في ال بي يوز، تمام. بيخليهم يعني بيمانج الفوروردنج بتاع الداتا. والكنترول بلين ده اللي بيمانج البروتوكولز والسيرفيسز. تمام. والمانجمنت بلين ده اللي بيستور اللوجز، اللي هو الحاجات يعني في الخاصة حاجات بالايه اتبعتت بالسيستم كده. اللي بتحصل على السيستم ايوه بالظبط، تمام. هو ده اللي انا فهمته يعني. تمام. هو فعلا زي ما زي ما الباشمهندس قال القصة ايه كالآتي، اللي احنا بنلخص الحوار كله اللي عندك انترفيس عاوز يكلم انترفيس تاني، سواء بقى الانترفيس ده موجود على السويتش اللي احنا فيه او موجود على سويتش تاني او موجود جوه موديول في السويتش اللي انا واقف فيه. ففي الحالة دي انت لازم ناس تتكلم مع بعضها عشان تعرف المعلومات. مين اللي بيخزن المعلومة بقى الرئيسية بتاعة الفوروردنج ده؟ قال لك الام بي يو. يبقى انت المفروض تروح تسأله. طب هتروح تسأله منك لنفسك مباشرة؟ قال لك من خلال التشانل اللي هي الايه؟ الاس اف يو. هتروح من خلال الاس اف يو تسأل انا عاوز اروح لفلان، مين اللي هيوديني المسار او هيعمل لي الفوروردنج انتر اللي انا همشي عليه؟ قال لك الراجل اللي هو الام بي يو اداني المعلومه خلاص. طب انا هروح لمين؟ للي انا عاوز اروح له من خلال ايه المعلومه اللي هو ايه بعتها لي. يبقى انت الكوميونيكيشن بيتم ما بين ال بي يوز وبعضها لحد دلوقتي من خلال الام بي يو. ده اللي هو اللي وصلنا لحد ايه؟ لحد الان اللي انت فيه ال بي يو هتكلم ال بي يو تانية. الام بي يو هو اللي هي اللي بتوصله من خلال التشانل اللي احنا اللي هي الاس اف يو. المجمل كله في الديفايس اللي بينقسم لاكتر من من بلين. عندك اللي هو الداتا، وعندك الكنترول والمانجمنت، وعندك المونيتورنج. المونيتورنج ده لا اما موجود لا اما لا اما مش موجود حسب الديفايس. يبقى ده بينقل لك الديفايس بشكل اكبر. يعني انت مش مجرد اللي انت بتبعت داتا من سورس الديستنيشن، ده انت هنا بتشوف ايه اللي بيحصل بالظبط جوه جوه النتورك ديفايس علشان الدنيا دي تتحقق معاك. يعني ايه اللي بيحصل بالظبط علشان ابعت من داتا منين؟ من سورس لديستنيشن. واتكلمنا في اول حاجه دلوقتي، اعتبر ان احنا بنتكلم في اول جزء اللي هو الجزء بتاع مين؟ الكنترول. قال لك الكنترول بتاعنا بيتكون منين؟ من الام بي يو والمانجمنت يونت بتاعه ال بي يو. لان انت هتعرف بعد كده ال بي يو نفسها تقدر تديبند على نفسها وتبعت المعلومه مباشره. يعني مش محتاج اللي هو يرجع للام بي يو، لان انت تخيل كده لو كل مره بتبعت داتا ترجع للام بي يو، يبقى انت كده الام بي يو لوحده عشان يهندل الترافيك بتاع الناس. شوف بقى هي هيعمل ايه بالظبط. انت كده عليه هيدك كبير. فالقصه كده مش هتنفع. فانت حتى لو لاحظت في بعض الاحيان الناس اللي ذاكرت سيسكو قبل كده كان بيبتدي يقول لك سيسكو فيها خاصيه كده زياده. حد فاكر الخاصيه دي اسمها ايه؟ كان في خاصيه كده احنا دايما لما تيجي يقول لك ده عندهم حاجه كده كويسه بفارقها عن مين؟ عن البراندات التانيه اللي في اللي في السوق او الفيندورز التانيه. يعني كان دايما المعلومه دي تتقال. مين اللي دايرة فاكر المعلومه دي؟ دايرة السيف. اللي هي فعلا باشمهندس رافع بيقول لك اللي هو فعلا خاصيه السيسكو اكسبريس فورورد. الاكسبريس فوروردنج ده اللي هو كان بهاردوير ديبندنت، يعني بيعتمد على الهاردوير في حته نقل الداتا بتاعته. فكانت الدنيا بتكون اسرع. علشان كده كنت بتقول السويتش بتاع سيسكو ده سريع في نقل بيعتمد على شبايه.
شبايه في حته نقل الايه البيانات مباشره من غير ما يرجع لمين؟ للام بي يو. ما انت الفكره هنا ايه؟ اللي انت لو رجعت للام بي يو يبقى انت بتبطئ منين؟ من حته نقل الايه الداتا بتاعتك. فعلشان هنا هتيجي يعني بعد شويه كده هاجي اقول لك ان ال بي يو ده بقى عنده مانجمنت يونت وكنترول يونت خاصه بيه، هي اللي بتظبط الايه القصه دي. شبايه، الشبايه دي بت ايه بدل ما تقعد ترجع والايه والكلام ده كله، بتحط الفوروردنج انترز على طول على ال بي يو، حاجه اسمها الفيب تيبل. لو انت سمعت عن الفيب تيبل اللي هو الايه الفوروردنج انفورميشن بيز، اكيد سمعت عنه. فهو ده الفيب تيبل ده موجود في ال بي يو. دايما عارف الايه الفيب تيبل اللي هو المسارات المباشره لمين؟ للديستنيشن. اللي انت مش اكتر من مسار بقى، ما بخزنش كل المعلومات كلها عندي، ده انا بخزن الحاجات اللي هتفيدني في نقل الايه في نقل البيانات بتاعتي. 5 بس لما الاذان يخلص وايه ونرجع تاني. ممكن نقف عشان الصلاة يا باشمهندس بس. هكمل بس الجزء ده ونرجع تاني. لازم اكمل الحته دي بس عشان ناخد بريك الايه الصلاه. تمام. طب بعد إذنك يا باشمهندس معلش، ممكن البريك اتفضل. يطول شوية عشان أنا صايم، بس يعني آكل بسرعة وأجي. بتقول ايه؟ ممكن البريك يطول يعني ربع ساعة حتى، علشان بس أنا صايم، آكل وأرجع تاني على طول. انت صايم خلاص؟ ماشي خلاص. لو انت صايم خلاص نوقف ونرجع تاني. خلاص انت كده روح، هناخد ربع ساعه وهنرجع تاني تمام، هنصلي ون شكرا. ايه